مساء الخير حبايبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح اسوي فتة باذنجان. عندي البطاطا ضفت لها زيت زيتون ورشة فلفل اسود ورشة كمون، وراح افردها في صينية وادخلها الفرن. والباذنجان نفس الشيء، يعني ما راح اقليهم. هذا الباذنجان قصصته شرايح، صفيته في الصينية ودهنته بالزيت ورشة فلفل اسود ورشة كمون، وراح ادخل الفرن الحين. قصصت الخبز وأضفت عليه زيت زيتون ورشة فلفل أسود، وراح أضيف بس رشة خفيفة أوريغانو، وراح أدخل الفرن نفس البطاطا والباذنجان. وهذا الباذنجان والبطاطا والخبز طلعناهم من الفرن. طبعا من الأفضل أن نشويهم بالفرن أحسن، نخفف شوي من الدهون، وخاصة في شهر رمضان. أنا راح أضيف للفتة لحم مفروم. حطيت اللحم على النار أول شيء، فتته، أضفت البصل وأضفت رشة فلفل أسود وكمون وملح. طبعا الإضافة اختيارية، اللي حاب يضيفها الفتة، اللي مو حاب عادي خليها سادة بدون إضافة اللحم. بعد ما استوى اللحم وسكرت عليه، أضفت رشة بقدونس فريش وقلبتهم مع بعض. كيف يكون خلصنا. أول شيء راح أحط الخبز، شوي يحمص، نحط البطاطا، رشة بقدونس خفيفة، راح أضيف شوي لحم، وراح نصف عليها شرايح الباذنجان. بين الصوص على الفتة الحين راح أضيف بس رشة بقدونس، وراح أضيف الرمان، وآخر شيء راح أزينها بالصنوبر محمص. فتت الخبز اللي حمصته بالفرن، رشة خفيفة على الوجه.